يا مساء الفل، ازيكم عاملين ايه؟ انا نسمة ودي قناة نس وتورتن. بنعمل مع بعض 3D كيكس، والنهاردة هنعمل بابريكا 3D كيك. اول حاجة عشان اعمل بابريكا، انا جبت بابريكا حقيقية حطيتها جنبي عشان ابص على تفاصيلها كل شوية، وحطيت طبقات الكيك فوق بعض عشان انحت فيها شكل البابريكا قبل ما احط فيها الحشوة بتاعتها. فالبابريكا ليها 4 جوانب، فأنا بدأت أنحت الجوانب ال4. بدأت أعمل جزء داخل لجوه شوية عشان يكون فيه الحتة الكيرف بتاع البابريكا. ومن تحت البابريكا برضو بتكون داخلة لجوه شوية في كيرف من تحت كمان، فده برضو نحته. بعدين جبت قاعدة بشكل البابريكا عشان أحط عليها طبقات الكيك. أنا حشيت البابريكا بموس الشوكولاتة. طبعا الكيك المتقطع احنا مش هنرميه، احنا برضو ممكن نستخدمه. ممكن نجمعه على بعض ونعمل منه طبقة كيك ونستفيد منه. بعد ما خلصت كل الطبقات، طبعا البابريكا من فوق كمان بيكون ليها كيرف، فانا عملت الكيرف ده بكيك. وثبت في النص خشبة عشان تمسك الطبقات في بعض، ما تتزحلقش من بعض وانا شغالة فيها. وبعدين بدأت أديها من بره أول طبقة من جناش الشوكولاتة. أنا طبعا نحت في البابريكا الجوانب بتاعتها، بس أنا ما زلت حساها ممكن تبقى كيرفي أكتر من كده، كل جنب يبقى بكيرف أكتر. فاستخدمت الفتافيت اللي أنا نحتها من الكيك وحطيت عليها معلقة جناش، كونت لي زي معجون أو اللي بنعمل منه الكيك بوبس. فده أنا استخدمته إن أنا أعلي الكيرف بتاع البابريكا من بره، كل جنب من الجوانب عليت الكيرف بتاعه. ومن فوق كمان خليت الموضوع يكون سموث اكتر. لحد ما وصلت لشكل البابريكا اللي انا عايزة اوصله. وبعدين اديتها طبقة تانية من الجناش.
طبعا وانا بحط الطبقة التانية من الجناش هراعي برضو الفروق اللي انا نحتها عشان ما تتغطاش بالشوكولاتة. لازم وانا بحط الشوكولاتة انحت شوية بالسكينة عشان يفضل الجزء اللي داخل لجوه زي ما هو، ومن فوق برضو نفس الكلام. بعد كده بدأت أجهز عجينة السكر. فردتها بالحجم المطلوب، وبعدين هحطها على الكيك. طبعا قبل ما احط عجينة السكر انا دهنة الكيك بسمنة نباتي عشان عجينة السكر تلزق فيها. بدأت افرد العجينة وشلت كل الزيادات، وحاولت اخلي حتة زيادة عشان ادخلها تحت الفلفلاية تغطي الفلفلاية والكيرف اللي انا عاملاه من جوه او من تحتيها. في شوية شقوق حصلت، فطبعا حاجة زي دي احنا بنعالجها بعجينة سكر عليها نقطتين مية، نعملها معجون ونقدر ندهن بيها الشقوق اللي حصلت. وبعدين سبتها تنشف. بدأت أجهز لون أحمر عشان أنا عايزة الفلفلاية تبقى لونها أحمر بيلمع، شكل البابريكا الحلو اللي بيلمع ده. فعملت لون أحمر ودهنت بيه البابريكا. شوفوا الفرق بين الجزء المتلون واللي مش متلون، في فرق كبير ازاي. التلوين بيفرق جدا جدا في شكل التورته. بعد ما لونتها سبتها تنشف، وبدأت أجهز التاج بتاع البابريكا الأخضر. قطعت من عجينة سكر خضرة شكل البابريكا وحطيتها، أو شكل التاج، وحطيتها فوقيه. وده الشكل النهائي للبابريكا. أتمنى تكون عجبتكم. متنسوش تعملوا سبسكرايب لنستو تورتن عشان توصل لكم كل 3D كيك جديدة بنعملها، وأشوفكم الكيك الجاية. باي باي.